الصين لنا والعرب لنا والهند لنا والكل لنا، أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا. توحيد الله لنا نور أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى في الكون سحائف سؤدتنا. بنيت في الأرض معابدنا والبيت الأول كعبتنا. هو أول بيت نحفظه بحياة الروح ويحفظنا. في ظل السيف تربينا وبنينا العز لدولتنا. علم الإسلام على الأيام شعار المجد لملتنا. وأذان المسلم كان له في الغرب صدى من همتنا. قولوا لسماء الكون لقد طاولنا النجم برفعتنا. يا دهر أما جربت على نيران الشدة عزمتنا. طوفان الباطل لم يغرق في الخوف سفينة قوتنا. يا ظل حدائق أندلس أنسيت مغاني عشرتنا. وعلى أغصانك أوكار عمرت بطلائع نشأتنا. ويا دجلة هل سجلت على شطيك مآثر عزتنا. أمواجك تروي للدنيا أمواجك تروي للدنيا وتعيد جوانب سيرتنا. يا أرض النور من الحرمين ويا ميلاد شريعتنا. روض الإسلام ودوحته في أرضك رواها دمنا. ومحمد كان أمير الركب يقود الفوز لنصرتنا. إن اسم محمد الهادي روح الآمال لنهضتنا.